انت اللي معلمهم الشجاوه. يلا خد اخوك اهو. الحقني يا جدو، الحقني يا جدو، الحقني يا جدو، الحقني يا جدو. حلوك الحقني يا جدو. وجدو هيعمل لك ايه؟ كنت معاهم يا راجل ولا كبرت خلاص وعجزت؟ ده كان زميل ابو هيف في المنتخب القومي. مسخر على ابوي؟ ما عاش ولا كان يتمسخر على ابوك. ايه القمر اللي انا متجوزه ده؟ يا عسل تلع عسلات يا مرات مناح حسان. انا هروح انزل الميه احسن. يا بختك يا ميه. اهلا يا باشا. حقيقه يا مناع بيه سمعتك وشعبيتك الكبيره في سوهاج هي اللي خلتنا نختارك تمثل الحزب بتاعنا في الدوره البرلمانيه الجديده. يا باشا انا مقدر تماما ترشيحكم وعارف ان النجاح معاكم مضمون. الاحزاب المنافسه اختارت اللي يمثلوهم وكلهم تقريبا رجال اعمال وانت عارفهم، لكن احنا واثقين انك اقوى منهم كلهم لان مشاريعك في سوهاج كلها لخدمه الناس. يا باشا دول اهلي وناسي، ان كانش الواحد مننا يخدم اهله وناسه امال يخدم مين؟ اتفضل يا مناع بيه، انت على استمرار الترشيح وانا وعدك ان الحزب هيوقف وراك بكل قوه عشان نضمن كرسي في البرلمان. بشرف لينا يا باشا. وادي امضتي. بس يا رب الانتخابات ما تعطلني عن شغلي. وجودك في البرلمان هيديك حصان ويخليك تحمي مشروعاتك وتكبرها اكتر واكتر. يا باشا حصانه الحقيقيه في حب الناس، ربك بيسبب الاسباب. ربنا يجعلنا سبب لرزقهم وفتح بيوتهم. وعشان كده احنا اخترناك، عشان ما يقولوش علينا يا مناع بيه بنزوره في الانتخابات. ما تقلقش يا باشا، اطمن. الحمد لله كده ضمننا كرسي في البرلمان.
لبيك لبيك يا نور العيون. كده بتسبقني فينا من الحركات دي. انا جبت لك الفيلا دي عشان تدخليها قبلي واشيلك على خفوف الراحه كمان. اخسر عليك، ده انا ابوي سعيدي والله طخه. ده انا طخه ابو اللي جاب ابوه. طب ايه رايك ادخل بك كده عشان اغيظه واعرفه انك اهم واحده عندي. مفيش غيرك انت يا حبيبي. ما بلاش الكلام الحنين ده، الاحسن يمين بالله اخدك ونطلع من الباب الوراني، لا يهمني امك ولا ابوك ولا العيال. ها حملني يا ولد حسان، قلت لك حزن ابوي حتى في الصيد كلك رجه وحنان، ما لكش حل. اخدك من الباب الوراني بلا عيال بلا خوته. اهدى جبل جبل. حشيشة زينة بس ناشفة شوية. أبوك الله يرحمه مات بحصته على أول زرعة بوظتاله، وبقالك سنين بتبوظ في الطبخة وعمرك ما طلعت حشيشة زينة زي بتاعت زمان. لسه عندي حشيش من القديم، خدها